خصك تعرف بان اي انسان كتعرفو في الداخل ديالو كاين انسان اخر اللي ما كتعرفوش. دونك وياك تظن انك غتكون كتعرف شي واحد بنسبه 100%. الله سبحانه وتعالى بوحدو اللي كيعرف الناس ب100%. الانسان في الداخل ديالو كاين قلب، وسمي القلب قلبا لانه يتقلب. اليوم كيبغيك غدا ما تعرفش شنو يقدر يوقع. اليوم مزيان معاك غدا ما تقدرش تعرف شنو غادي يوقع. واش هذا كيعني بانك ما خصك تكون كتثق في حتى شي واحد؟ لا، غير هو كاينه الثقه وكاينه الثقه الواقعيه. والثقه الواقعيه هي انني كنثق فيك، ولكن كنثق اكثر في انني غنكون قادر نتحمل اي طعنه تقدر تجيني من جهتك. هادشي اللي تعلمنا من الحياه وهادشي اللي كاين.